السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا مع الحانوت أركامود. Voilà أركامود، هذا أركامود، هذا حانوت تاع الولاد تاع la jeunesse، حتى les vieux يقدروا يلبسوا. المهم أكثرية تاع la jeunesse كما راكم تشوفوا. تريكوات صيفية، انواع واشكال، les marques ثاني، plusieurs marques كما راكم تشوفوها، demi-manches. بالنسبة les tricots، انا toujours مع les tricots، نزيد نوريكم les tricots les marques اللي عندهم. Donc بشوي بشوي نزيد نعطيكم شوي داك، نعطيكم اسعار تاعهم. هذا بالنسبة les tricots. بالنسبة les jeans كان اشكال وانواع، كان اشكال وانواع مع السباتي تاعهم. Toujours نشكروا la jeunesse تاعنا، تعرف décorer الحوان تاعها وتعرف كيف تستيكي الحالة. هادو بالنسبة les jeans عندنا، هادو وشي هو le noir هادو؟ هذا سروال à toile. سروال à toile. هاي سروال à toile. كي يدير هذا؟ هذا دار 250، حاجة نظيفة fort. قال لك 250 الف، حاجة نظيفة fort. شوف هذا السروال كي يدير هذا؟ 250. 250. كاين هذا 200,000. 200,000. زوج ب 350. زوج ب 350. ال simple هذا هكذا. 200، زوج ب 350. زوج ب 350. هذا ثاني كيفاه؟ 200,000. كاين هذا زوج ب 350. زوج ب 350. سروال 200، زوج ب 350. هذا ال simple. هذا 200 وزوج ب 350. زايد هذا. هاي. في هذا. اسمع حبس ترى. 200. زوج ب 350. زوج ب 350. كاين هذا ثاني هذا. هذا. زوج ب 350. D'accord اي. كاين هذا. هاي. 200، زوج ب 350. صافي اكثرية دولا لينا كل 200. كل 200، 250. كاين هذا هكذا ثاني. 200. 250. زوج 350 زوج. صافي دير réduction ب 50,000. ها يا خاوتي راك هذا قال لك قد هذا؟ 200,000. هذا 200,000، قال لك 200,000 وزوج ب 350. فيه les modèles بزاف 200. هاي plusieurs modèles، قال لك 200 وزوج ب 350. هذا زارا وماركه فيه الارماني، فيه 200، زوج ب 350. عندنا التريكو هذا منا دار 150 كل على بعضه. قداه؟ 150. هذا تريكو قال لكم 150 على بعضه. 150 على بعضه. هذا حتى لهي، حتى لهي. هادو تريكو ثاني نوري فيكم، راهم يديروا 150,000 كيما راهم. في les couleurs، في choix، في كل شيء، les marques وكل شيء. هيا نعاود لكم، هادو تريكوات يديروا 150,000. عندنا السروال هذا هكذا دار 250، حاجة نظيفة. 250. في هذا هكذا. هذا ثاني 250. 250. كاين هذا هكذا ثاني 250. السروال المليح ما يفوتش 300. هاي. كاين هذا ثاني هكذا. هذا قداه 250. حاجة باهية ونظيف. برا هاي روح. هذا 250 ثاني، حاجة نظيفة. هاي. كاين هذا 250. 250. في هذا. هذا 250. يجيري. كاين هذا ثاني في انواع ما درش تواسيدو، كان انا شفناهم بلي la ligne كاملة هادو 250. هادو 250. تحت 200. هادو 250. هادو 250 اللي كنا نشوفو فيهم دوك قبل تريكوات. عندنا لتحت هادو يديروا هنا 200، قالك زوج 350. سلاول ما شاء الله، يعني toutes les marques، يعني الله يبارك. هادي راهي promotion يتسمى. L'ensemble منا complet، tricot سروال 350 الف اللي تعجبك. هاي هذا l'ensemble tricot سروال مع بعضها. قالك 350 وخير على روحك. سروال وبرميدا وتريكو كيما نقولوا، tricot demi-manches مع السروال تاعو، قال لكم 350 الف هكذاك. 350. عندنا tricot col هذا 200 الف، كل اللي يعجبك. هذاك tricot col قال لك 200 الف. حاجة نظيفة بزاف بزاف. انا نوريكم بشوي برك. هذا تريكو راه يدير 200 الف، يعني حاجة هايلة. كيما les tricots هادو 200 الف. 200 الف. انواع واشكال. 200 الف برك. نوريكم بالواحد. 200 الف. هيا هو يقول لكم ثاني رانا مازلنا نهضروا على فمو، معليش رانا نهضروا على فمو، معليش مش مشكل. ها و les survêts هادو بيتي بالسروال تاعو قداه 400 الف. هذا 400 الف، 400 الف les survêtements اشكال وانواع. دوك نوريكم les survêtements اوكل. عندكم les marques وكل كاينين. هاكم تشوفوا. هذا الحانوت تاعو جاي تحت البلدية. حانوت تاعو جاي تحت البلدية، وتحت هذاك اللي يبيع les parfums. تيجي تحت البلدية اللي يدير البلم في القرنيه فوق بلم en face بالشنوف. هادو كيما قلنا 400 الف بيهم بالسروال تاعهم. هذا السروال 200 الف. دوروا تراه دوروا. فيه les modèles بزاف. وفيه les modèles بزاف كيما قلت لكم، راه فيه les modèles بزاف. 200 الف. والله غا مليح يا خالد. 200 الف خلاص. ياسر ياسر هو شافوهم. وكي يجوك مولات la jeunesse تجيك ما تخافش. فيه les modèles. او les modèles حتى les couleurs. هادو 200 الف هادو كيما راكم تشوفوا. هاو les marques تاعهم. ريبوك، انا كوسي، هذا واسمو la marque هذا، انا امبرو. Voilà انا هاي امبرو، نايك، كوسي، انا بزاف. Les marques كلها يعني خيروا اختاروا. و style مش كيف كيف، يعني même حتى في ال style تاعو مش كيف كيف. كاين فيهم 500، كاين فيهم محلولين، كاين مش محلولين، كل واحد كيفاه. المهم هادو 200 في les pantalons هادو. هاي واش قلنا لكم بلي هذا ال magasin هذا جاي تحت البلدية، فوق بلم تما، en face بالشنوف. هذا ال magasin راه داير promotion حاله حاله. هاو دار حاله حاله، كلشي مستيكي. مرحبا بكم العيادة، اللي يحب يعيد يجي لهنا ان شاء الله، او قريب العيد ان شاء الله، ما بقاناش بزاف العيد كيما راكم تشوفوا. انا غادي نوريكم l'emplacement تاع الحانوت وين جاي باش ما تدوخوش برك. سامحوني راني شوية بحال. هاو الحانوت وين جاي، هاي البلدية وراي البلدية، وهاي واسمه تمار وراه. كما قلت لكم هاو جاي فوق البلدية، تحت البلدية سامحوا لي. اركاموت c'est un jeune خويا، هاو جاي ثاني فوق التمار. هاو التمار باللم هو راه فهم بالشنو هاي وراه. هذا l'emplacement تاعو تاع الحانوت.